اخويا، اسمح لي، المنتخب المغربي ما عندوش الاحتياط، الدكة ديال البدلاء ناقصه. اسمح لي، ما غيمشيش بعيد المنتخب المغربي. كنرشح المنتخب الجزائري. اليكم الفيديو كامل. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنظن الله اعلم بان المنتخب الجزائري الشقيق هو الاوفر حظ في الدول العربية المشاركة في مونديال الولايات المتحدة الامريكية والمكسيك وكندا. المنتخب الجزائري الشقيق عنده اسماء لامعه. المنتخب الجزائري ما بقاش ديك التوليفه، ما عنده الدراري واعرين. la qualité ديال les joueurs ديال المنتخب الجزائري، انا تفرجت فيهم في الاردن وتفرجت فيهم في الارجنتين وتفرجت فيهم في السعوديه. المدرب ديالهم بيتكوفيتش باقي ما لقاش ديك التوليفه، تعطل واحد شويه، ولكن غيلقاها مع مرور المباريات. كنظن بان الجزائر غتمشي بعيد في هذا المونديال، تقدر تمشي لل finale. انا كنرشح الجزائر والارجنتين في ال finale، وغتفوز الجزائر بال finale اظن، والله اعلم، اظن والله اعلم. الجزائر عندهم الجرينتا وعندهم الريمونتادا. المنتخب الاردني ليس بالسهل، المنتخب الارجنتيني ليس بالسهل، المنتخب ديال ميسي. هذيك 3-0 راكم شفتوا النمسا. المنتخب الجزائري سوف ينتصر بكل سهولة على المنتخب النمساوي 2-0، 3-0، vous allez voir. انا كنرشح المنتخب الجزائري غيمشي لل finale. المنتخب الجزائري غيمشي لل finale وغيتلاقى بالارجنتين، الله اعلم بعلمه، ما نقولش لك انا اه ولا لا. المهم انا المنتخب الجزائري كنتفائل به لانه عنده دراري، عنده اللعابه وعنده الملاعبيه كما كيقولوا، وعنده joueurs haut niveau. باقي ما عرفوش ديك التوليفه وباقي ما لقاوش ديك التركيبة البشريه، نقولوا نتحمل المسؤوليه. المدرب بيتكوفيتش باقي ما لقاش ديك التوليفه وديك ديك التوليفه الحقيقيه. المنتخب الجزائري عنده من الاسماء، غيمشي بعيد في هذه البطوله، ومع الدورات غيبان المستوى الحقيقي وغيظهر المستوى الحقيقي ديال المنتخب الجزائري، والايام بين الاخوان، vous allez voir. المنتخب الجزائري عنده من الامكانيات باش يمشي بعيد في هذه البطوله، vous allez voir. غيمشي غيفوت ال demi-finale وغتكون سابقه في التاريخ. المنتخب الجزائري غيمشي لل finale، غيتاهل لل finale. حنا ما كنهضروش بالعاطفه، كنهضروا بالكرة وداك الشيء اللي شفت انا. غيطلع النسق ديالو مع توالي المباريات. كنقول انا الله اعلم، كيبان لي انا المنتخب الجزائري غيمشي لل finale ان شاء الله. كيبان لي داكشي اللي شفت بعينيا، ماشي العاطفة هذه ولا ديك، لا، les qualités تاع des joueurs qualité واعره. انا شفت الدراري، خاص غير سميتو دابا، خاص غير المدرب ديالهم يجمع راسو واحد شوية و vous allez voir الاخوان. هادشي اللي بان لي انا، الله اعلم. انا بان لي المنتخب الجزائري غادي يمشي بعيد، الله اعلم. المنتخب الجزائري غيمشي بعيد في هذه الدورة لانه عنده les qualités joueurs واعرين، والفرق الواعره والفرق اللي كتمشي بعيد في البطولات بحال هذه البطولة ديال كاس العالم، انت كتبان مع توالي اللقاءات، مع توالي اللقاءات، لان اللقاءات تاع المجموعة راه ماشي هي اللقاءات ديال سميتو. بالنسبة للمنتخب السنغالي rien à dire. المنتخب السنغالي ما عنده والو، راك شتي اش دارت مع النرويج واش دار مع فرنسا. بالنسبة للمنتخب السنغالي، واش عنده la chance ولا ما عندوش la chance مع المنتخب العراقي؟ لا تاهل غيدوز احسن ثالث، ما غيمشيش بعيد. المنتخب السنغالي ما غيتلاقى مع المدارس الاوروبية والمدارس اللاتينيه، ما غيدير والو. بالنسبة للمنتخب المصري، المنتخب المصري غيمشي للربع. المنتخب المصري تا هو قدم مباريات زوينه، ما كذبوش. المنتخب المصري تا هو قدم مباريات واعره. المنتخب المصري اصدقاء ديال سميتو محمد صلاح، اي مرموش، عندهم دراري زوينين، ما كذبوش. المنتخب المصري غيمشي الربع ولا ال demi-finale. هادشي اللي كاين الاخوان. بالنسبة المنتخب التونسي ما عنده والو، راكم شفتوا المنتخب التونسي ما عنده والو، على البلابلا. هادشي كاين الاخوان، المنتخب التونسي والو ما عندوش. المنتخب العراقي تا هو ثاني مشاركه، ما عندنا ما نقولوا على المنتخب العراقي الشقيق. منتخب قطري ما عندهم والو، دوك عندهم مع الفلوس، كيعرفوا يلعبوا والو. كيفاش ولاو ابطال ديال اسيا؟ الله اعلم، هذا واحد السؤال كيطرح. والمنتخب التونسي كما قلنا راه ما كاين والو. شكون بقى؟ المنتخبات العربيه، شكون ثاني ما هضرناش عليه؟ العام المنتخب السعودي. المنتخب السعودي تا هو ناقص بزاف. المنتخب السعودي ما غيدير والو، تا هو ناقص بزاف، غيرجع بحالاته. كيبقى المنتخب المغربي. المنتخب المغربي. غيتاهل الدور 32 وغيتقصى اما مع الجابون واما مع هولندا، لان بنك البدلاء ديال المنتخب المغربي ناقص بزاف، ما عندوش pièces de rechange. Vous allez voir. هادشي كاين الاخوان، الله يتمم بخير وصافي. بالنسبة للمنتخب المغربي بلاش ما تفائلوا الاخوان، راه ما غيمشيش تمشي بعيدة وهادي ديك من هنا. ايوا هادشي اللي كاين، الله يدير الشتاوي تاع الخير وصافي. انا كنرشح المنتخب الجزائري لانه عنده الدراري، خاصو غير يثق في القدرات ديالو. المنتخب الجزائري وغيمشي بعيد، المنتخب الجزائري يثق في القدرات ديالو غيمشي بعيد، والايام بيننا، الايام بيننا. انت غتشوف المنتخب الجزائري غيمشي بعيد في هذه المنافسة هذه وفي هذه الدورة هذه. منتخب عنده الكرينطا، منتخب قوي، منتخب ما عندي ما نقول عليه، المنتخب الجزائري plus fort. هادشي كاين الاخوان، السلام عليكم، الله يعرضكم السلام. وبالنسبة للفرق الاوروبيه، الفرق الاوروبية كتبان لي فرنسا مزيانه، النرويج مزيانه، هولندا شويه، اسبانيا حتى هي شويه، البرتغال شويه، شكون ثاني؟ الانجليز حتى هي شويه، ماشي شي فرقه الانجليز اللي غتفرض نفسها بقوة وداك الشيء. لا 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 لا، النرويج مزيانه، نرويج فرنسا، نرويج فرنسا، l'Angleterre حتى هي مزيانه. الثلاثة عجبوني هادو، فرنسا، اسبانيا شويه، البرتغال شويه، شكون ثاني؟ سويسرا شويه، المهم تشيك شويه. بالنسبة للفرق اللاتينية، ما الفريق اللي قنعني هو الارجنتين، الفريق اللي قنعني هو الارجنتين. هادشي اللي كاين، داكشي باش قلت لكم ودي راه ماشي بعيد، ماشي بعيد، ماشي بعيد finale تكون الارجنتين ولا سميتو والجزائر، ارجنتين والجزائر. البرازيل ناقصه ميته، كولومبيا شويه، كولومبيا شويه، اوروغواي شفتوها تعادلت مع الراس الاخضر 2-2. الراس الاخضر ماشي شي هو فريق عنده تجربه في الولايات في المونديالات وداك الشيء. شكون ثاني؟ في المكسيك بلد المنظم. نسيت الميريكان ونسيت كندا. كندا الدور التالي غتقصى، الدور 32 غتقصى. الميريكان غتمشي حتى هي بعيد، شي الميريكان غتمشي بعيد، غتمشي لديك الربع demi-finale بلد المنظم. المكسيك، المكسيك تقدر تقصى في هذا الدور الثاني، تقدر تقصى المكسيك. هادشي كاين الاخوان. انا ما كنهضروش بالعاطفه، كنهضروا بالمعقول وبالاحصائيات وب les statistiques، فهمتي؟ ما عندنا ما نديرو بالعاطفه حنايا، هادشي التنبؤات ديالي انا. هادشي كان الاخوان، نتمنى الله تبارك وتعالى. المهم بالنسبة للمنتخب المغربي راه ما غيمشيش بعيد الاخوان. رانا شفت المنتخب المغربي اللقاء الاول واللقاء الثاني، منتخب ما عندوش دكه البدلاء، ما عندوش الاحتياط. هذا هو ال défaut ديال المنتخب المغربي، ما عندوش الاحتياط، ما عندوش الاحتياط.